بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس استفون وإذا كلوهم أو وزنوهم خسرون ألا ظن أولوك أنهم مبعوثون ليوم عظيم ومقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجن وما أدراك ما سجن كتاب مرقوم. ولنماذ للمكذبين الذين كذبون بيوم الدين وما كذبوا به إلا كل معتد أثم إذا تتلى عليهياتنا قال أساطر الأولين. كلا بل شرطة ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم مذ لمحجوبون ثم إنهم لصلوا الجحيم ثم قالوا هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي علٍّ وما أدراك ما علون كتاب مرقوم شهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحق مختوم ختمه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عنا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم تغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا أوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظ فلوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون